قصة اليوم عن شخصية من تاريخ روسيا القديم لطخت حياته بالعنف والدم حتى بحق الأقرب الأقربين. هذه الحياة العنيفة كانت السبب الأساسي في اكتساب بطل حلقتنا للقبه الذي عرف به. رافقونا يا أصدقائي، نعود بالزمن إلى القرن السادس عشر لنتعرف على إيفان الرابع، أو كما يعرف بإيفان الرهيب. إليكم القصة الكاملة. إيفان الرابع هو ابن أمير موسكو الثالث، وفي 25 من أغسطس عام 1530 انتقل الحكم إليه بعد وفاة والده، وهو لا يتجاوز 3 من عمره، وهو معتبر سابقة في ذلك الزمان. إلا أن أمه إيلينا لم تترك الطفل أبدا بين براثن المستشارين، فأصبحت هي الوصية عليه وعلى العرش. لم تدم هذه الحقبة طويلا، فعند بلوغ إيفان 8 من عمره توفيت أمه مسمومة بحسب المؤرخين، مما كان له أثر عظيم في رسم شخصية إيفان الطفل لاحقا. بعد وفاة والدته تولى الحكم بالنيابة عن إيفان المجلس المختار، وهم مجموعة من النبلاء. إلا أن إيفان لم يترك الأمر على حاله طويلا، فبحسب التاريخ تولى إيفان الحكم فعليا وهو في 14 من عمره، وفي مصادر أخرى في 16 عام 1547، حين أعلن نفسه قيصر روسيا في رسالة واضحة للقريب والبعيد عن قوته وقوة إمبراطوريته. كان معروفا عن إيفان تشدده في المسيحية الأرثوذكسية، مما ساهم في صقل شخصيته، فقد كان يعتقد أن له حقا إلهيا في امتلاك سلطة غير محدودة بعد الرب. وأول عمل قام به في عهده كان التخلص من أعضاء المجلس المختار لتكون له السلطة المطلقة. وفي عام 1553 وقع أمر كان السبب الرئيسي في جعل الشك والارتياب من أبرز سمات شخصية القيصر. ففي هذا العام نشب خلاف بينه وبين أحد مستشاريه الأمير كوبسكي، الذي انشق وانضم لصفوف الليتوانيين أعداء إيفان. هذا الأمر أدى لارتياب القيصر وانعدام ثقته في طبقة النبلاء، فارتكب مجازر وحشية بحقهم. المرعب أن طريقته المفضلة في التعذيب كانت تهشيم أرجل ضحاياه قبل رميهم على الثلج ليتحداهم بالزحف طلبا للرحمة، بالإضافة إلى أساليب الحرق والذبح والغرق. وفي المقابل لم يفارق خياله حلم توسيع الإمبراطورية، فخاض حروبا استنزفت الموارد البشرية والمادية، فقام بغزو قازان ثم أسترخان وسيبيريا وغيرها. كما خاض حربا 3 سنوات مع العثمانيين لم يحقق فيها انتصارا يذكر، وانتهت بمعاهدة سلام عام 1570. ارتكب إيفان مجزرة أكسبته لقبه بجدارة، والدافع كان الشك فقط. فبعد تفشي الطاعون والمجاعة شك القيصر أن نبلاء منطقة نوفغورود يخططون للانقلاب عليه، فماذا فعل؟ انصتوا جيدا. حاصر المدينة ونهبها، ثم قام على مدى 5 أيام بذبح الرجال والنساء والأطفال. وبحسب الروايات فقد قام بربط النساء والأطفال بسلاجات ودفعهم إلى المياه المتجمدة غرقا، لتبلغ الحصيلة النهائية لهذه المجزرة 60,000 ضحية. إن كنتم تظنون أن المرء قد يكون متوحشا مع أعدائه رحيما بأهل بيته فأنتم مخطئون. تزوج إيفان 8 مرات. أناستازيا رومانوف انتهى الزواج بوفاتها عام 1560، واقتلع إيفان أن النبلاء سمموها، فكان ذلك دافعا لمجازر جديدة. الأميرة ماريا توفيت بطريقة غامضة، فاتهم النبلاء مجددا. مارفا توفيت بعد أيام من الزواج، وحمل النبلاء الثمن أيضا. أما البقية فكان مصيرهم بين النفي للدير أو السجن أو الإغراق في النهر بتهمة الخيانة أو عدم الإنجاب. القصة الأكثر صدمة هي قتل ابنه ووريثه إيفان إيفانوفيتش. في 15 من نوفمبر عام 1581 رأى القيصر زوجة ابنه الحامل مرتدية ملابس اعتبرها غير لائقة، فبدأ بضربها بعنف، مما أدى لوفاة الجنين. سمع الابن استغاثة زوجته فحاول حمايتها، فاتهمه الأب بالخيانة وانهال على رأسه بصلجان حديدي. أفاق القيصر من نوبة جنونه ليرى ابنه ينزف، فاحتضنه صارخا: لقد قتلت ابني. وبعد أيام توفي وريث العرش.
بعد 3 سنوات من مقتل ابنه، توفي إيفان الرهيب بجلطة دماغية أثناء لعبه الشطرنج عام 1884، لتنتهي حياة أحد أكثر الشخصيات دموية. قصة إيفان تبين لنا كيف يمكن لهوس السلطة والشك أن يحول الإنسان إلى وحش يدمر حتى نفسه. هذا تاريخ لمن يريد أن يرى الحقيقة.